الله يسلمك يا ام محمد، كنت بخير. الحمد لله على السلامة يا غدا. الله يسلمك، الله يسلمك يا ابو حسن. ان شاء الله الف رحمة على السلامة خالي. الله يسلمك حبيبي، ان شاء الله بنزيد لك بصراحة. تفضل ابني، تفضل اشرب معنا كاس متة، تفضل. ايه ما في مانع، اصلا يا خالي انا صاير عم بحب المتة كثير، ما عم بشرب غيرها بالمحل. ايه تكرم عينك، تفضل رح نروح ساوي لكم المتة. يلا تفضل ابني. والله يا خالي ما في احلى من المد العربي. ايه تفضل ارتاح، تفضل. تفضلوا تفضلوا، خذوا راحتكم، تفضلوا. لو تعرف شو سووا فيني يا غدير، لو تعرف شو سووا فيني يا غدير.